السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بلا شك راكم شفتوا المقادير ديال هاد الاكلة ديال اليوم. تبارك الله والصلاة على النبي. هنا عندنا البطاطا، غندير واحد الاكلة جزائرية سميتها الشطيطحه. ها هي كتجيب البطاطا والبصله الشطيطحه. وهنا غادي ندير شكشوكه الحمراء. كاع الجزائريين كيعرفوا الشكشوكه، شخشوخه، انا نقول شكشوكه، سميتها شخشوخه. انا غندير دابا الشخشوخه، غنديرها بالكرع ديال الدجاج، واللي كيعجبو كرعين ديال الدجاج يغززهم، عرفتي كيجيو خطيرين. وهذه الشطيطحه كتجيب البطاطا والثومه والبصله، كتجي صفرة. وهذه الشخشوخه كديروها باللحم بالدجاج باش ما بغيتو. انا اختاريت اليوم الرجلين ديال الدجاج. يلا تبعونا فضلا وليس امرا. انا دابا نطيب الشطيطحه وغادي.